اي واحد كيتمنى انه يكون داخل هذه المجموعة الكبيرة ويتنادى ليه المنتخب الوطني. هذا شرف ليا في انني نكون عن حسن ظن الناخب الوطني والجمهور المغربي، وانا جد سعيد انني هنايا ونتمنى ان شاء الله اننا نقدم الاضافة. والحمد لله الاستعدادات تتمر في اجواء جيدة. هاد المباريات هادو اللي غادي نستضيفوا فيهم انغولا موريتانيا هي مباراة تحضيرية، وفي نفس الوقت اننا خصنا نوقفوا على الخصوصيات اللي كانت ناقصانا في المباريات السابقة، ونوجدوا au même temps المباريات ديال التصفيات وكاس افريقيا اللي غتنظم في المغرب. اما بخصوص استقبال اللاعبين، ماشي شي واحد اللي غريب، كنت غبت واحد المدة، ولكن الحمد لله انا وسط هذه المجموعة، ونتمنى ان شاء الله انا نحافظ على هذا المركز ديالي هنايا، وان شاء الله نقدم الاضافة ان شاء الله. قميص الوطني كما كيعرف الجميع انه كتمثل دولة على قدها، ان خصك تكون قد المسؤولية. نتمنى ان شاء الله انني نكون قدها ونفرحوا الشعب المغربي ان شاء الله يا ربي. والرسالة ديال الجمهور، انا ما يحتاجش انا نوجهوا ليه رسالة. الجمهور المغربي وجمهور عاشق ديال كره القدم، نتمنى ان شاء الله انا نفرحوه في اقرب وقت ان شاء الله. الحمد لله تم المنادات عليا في فريق المنتخب الوطني المغربي. انا جد فخور وجد فرحان بالانضمام ديالي هنايا باش نقدم كاع الاضافة المرجوة ونساعد الزملاء ديالي باش نحققوا المبتغى ونفرحوا الجماهير اللي كتسنانا. بطبيعة الحال اجواء كدوز في اجواء مزيانه، العائلة كلشي ناشطين الحمد لله، كدوز اجواء مزيانه. كنتمناو اننا نقدموا الاضافة واننا نكونوا عائلة ونعطيو الكل ما عندنا باش نفرحوا الجماهير ديالنا. الجماهير دائما كتحج بكثرة، كنتمناو اننا نحققوا الانتصار في هاد جوج مباريات باش نفرحوهم ونرجعوا للتوهج ديالنا وباش نمشيو في الطريق الصحيح ان شاء الله.